في كل فيديو. بدل اخويا صاحبي، والله صماطت. هي صح والله عندك الحق، كثرت منها بزاف. كاش وحده مليحة هكا ولا يعيط؟ المهم دش عيط وخلاص. هي صح مليحة والله عجبتني. شاي حط روحك في كوريا هكا. حلوف الجرة هذا. وشوفوا قبل ما تروحوا، شوفوا غدوه ما كان ديروا ال retard، ارواحوا بكري. علاه؟ المدير خير القسم تاعكم اللي راح يدير معاه اجتماع، تسمى غدوه ما كاش قرايه la classe تاعكم، بصح ارواحوا يصحكم المدير كش ما ديروا من هكا وتروحوا للديار. تسمى واحد ما كان يغيب غدوه، متفاهمين؟ اي ما رب عبالك باللي هذه هي الحاجة الوحيدة اللي تصلح في القراية complet. A few moments later. والله يعني كنت حاب ماذا بك تنعل الشيطان ونطفي هذيك التليفون. هاي 11 غدوه تنوض بكري. صاي صاي دوك نرقد. شوف والله ما نطول، صاي دوك نرقد بعد. شوف انا هضرت لك وانت الله يسهل عليك. يه صبر صبر، اوه خرجت الحلقة الثانية. oui. The next day. ياه مازال راقد. نوض يا الحيوان نوض، اش كاين؟ نوض يا الحمار راهي 8، نوض. A few minutes later. السلام عليكم. دوك برك وين حكمت بلاصتي بداو بعد. واش اولدي كش ما خصك؟ جيت ندير بيي برك شيخ والله. استغفر الله يا ربي. شوف المرة هذه نمدلك، بصح المرة الجاية باباك ولا ما تخرج، سمعت؟ OK معليش والله ما نزيد نعاود. بصح اصبر، ال billet تاعك على 9. علاش؟ la classe تاعكم راهم دايرين فيه اجتماع مؤقت ساعة برك، وكي توصل 9 تقدر تدخل تقرا normal normal normal. معليش اصبر. 1 hour later. يا ربي فهمني برك وين كنت؟ كنت برا وهذا وين جيت. عذرين على بالك واش رطيت ولا ما على بالكش؟ يحبس علينا الحماسة هذه برك وهضر لي واش كاين. على بالي بلي ما صرا والو. حماسه زايدة دوك تشوف مالها. تفرج اللي كانوا غايبين درك يهزوا يديهم. انا الشيخ غبت انا. شوف ريح انت كيما راك بعد. واما بالنسبة اللي كانوا حاضرين لموا ادواتكم ويخرجوا، الكراهي تسنى فيكم باش يدوكم رحله لدبي تقعدوا 3 شهور، وكل واحد فيكم نعطيو له 200 الف دولار يصرف على روحه. وشنو؟ الشيخ وانا انت قعد لهنا كمل الساعتين تاعك تاع ال maths وروح ترقد في الدار.